السلام عليكم. وفوضني ربي إلى فيض نوره، فأصبحت من فيضان أحمدا ووالله هذا كله من محمد، ويعلم ربي أنه كان مرشدا كريم السجايا أكمل العلم والنهى، شفيع البرايا منبع الفضل والهدى، هدى الهائمين إلى صراط مقوم، ونور أفكار العقول وأيدا، له طلعة يجلو الظلام شعاعها، ذكاء منير برجه كان برجدا، وقد كان وجه الأرض وجها مسودا، فصار به نور منير وأغيدا، له صحبة كانوا مجانين حبه، وجعلوا ثرى قدميه للعين إثمدا، فظلوا ينادون المنايا بصدقهم، وما كان منهم من أبى أو ترددا، وأحيوا لياليهم مخافة ربهم، وأذابهم يوما يشيب ثوهدا، تناهوا عن الأهواء خوفا وخشية، وباتوا لمولاهم قياما وسجدا، أتعرف قوما كان ميتا كمثلهم، نؤوما كأموات
جهولا يلنددا فأيقظهم هذا النبي فأصبحوا منيرين محسودين في العلم والهدى تداركهم لطف الإله تفضلا وزكى بروح منه فضلا وأيدا ففاقوا بفضل الله خلق زمانهم ففاقوا بفضل الله خلق زمانهم بعلم وإيمان ونور وبالهدى أنحن نفر من الرسول ودينه أنحن نفر من الرسول ودينه ويبدو لكم آياتنا اليوم أو غدا ووالله لولا حب وجه محمد ووالله لولا حب وجه محمد لما كان لي حول لأمدح أحمدا. السلام عليكم.